واش كاين تاني؟ ها؟ بصح سعيد. يعني دوك نزيدوا يا ما تحرموا علينا المشي، لا طلع لا حبطنا ولا نهار كامل ما فيضان. صباح الخير سعيد. ما تقوليش زعما صباح غير ديريني زعما ناس ملاوح وانت ماشي ملاوح. صار اني نمسح يا سعيد، وش بيك؟ نهار كامل الماء ماشي ديرينا فيضان قبل الوقت. Bien sûr، انايا نمسح نضربها من الفوق للتحت، ولا لا مولاتي تتفرج لي في المسلسلات، وعلاه يا خويا؟ راكي قلتي كلام صواب، لا لا مولاتي. D'accord، صح. فهمتي؟ تما ديرني برك هكا يبان لي باش يكون في علمك اليوم العالمي الوطني ال international تاع la démocratie، بنادم مش جا في القرار نتاعو يقولوا براح نقول لك بلي انت ماشي راجل. تسمى الديمقراطية هذه هي تاعك. الراجل تاعك ما عطاواش داركم كاع ماشي ناس ملاوح. مليح. وهذاك خالي انا نقول له خالي par respect برك، autrement ندير له coup de tête غير نديو.